السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي اليوم نصاوبوا بايله كما كتلاحظوا. هنا عندنا زلافه نتاع الرز، بصله مقرده، فلفله حمراء، فلفله خضراء، خيزو، سيفانه، كروفيت. عندي واحد شويه بقى عندي هنا، عندي شويه لبن، جلبانه، شويه ديال القزبر ومعدنوس وشويه ثومه. هذه العطريه ديالنا الكركم، الابصار، الكمون، الفلفله حمراء والملون ومطيشه وحده. هذا الماء ديال الكروفيت سلقته وخليت الماء ديالو. عندنا مطيشه ديال الحك معلقه مع مرش بزاف. هنا درنا شويه زيت البلديه وهنشحروا هنا هاد الرز ديالنا، نديوه نجيبوه في المقله مزيان حتى يبدا يتشحر. نحيدو هذيك ونديرو شويه عاوتاني زيت البلديه، ونديرو البصله ديالنا اللي قردناها مربعات مشلده، نزيدو معاها جوج ضروس نتاع الثوم، القزبر ومعدنوس بلاتي عاد نديرو، ماشي دابا كنخليه هو الاخير. نشحروا هاد البصله هنا ونزيدو عليها الفلفله خضراء والفلفله حمراء، نزيدو داك نزيدو الجلبانه وخيزو، نسلقناهم نص سلقه. خيزو والجلبانه سلقناهم نص سلقه. نديرو العطريه ديالنا، الكركم، الابصار، كمون، الفلفله حمراء والملون. نزيدو الملحه على حسب الذوق. نخليو هاد الخضره تشحرنا مزيان.
نزيدو داك لاصوص طوماط وشويه د مطيشه د الحك، نزيدوهم على داك الخضر. مطيشه وحده، ما درناش بزاف. نديرو القزبر والمعدنوس، نديرو الروز ديالنا حنا باش نمرقوه ونديروه يطيب مع هاد الخضر. دابا مرقناها، زدنا فيها الماء، نخليوها على جنب. نديرو هنا شويه نتاع الزيت البلديه، على فكره ما كنديرش الزيت بزاف، هي شويه باش نشحرو دابا الحوت. غنديرو هنا اللادان ديالنا هو الاول، نزيدو الحوت سيفانا على حساب اللي عندك موجود في الدار، يعني كيبقى الاختيار ديالك، يعني اللي موجود يخدم به بنادم. وشويه ديال الكروفيت كان باقي ليا حتى هو هنزيدو، وداك القشور ديال الكروفيت درتهم في كاسرونه وطبختهم وصفيتهم، وداك الماء ديال داك الكروفيت هو اللي هنديروه بلول ديال البايله فيها عادي يطيب، كيجي واحد المذاق رائع. هنا درنا شويه نتاع الابزار وشويه نتاع الملحه باش كيبقى لنا الحوت على المذاق ديالو ما كيتغيرش. نشحروها مزيان حتى ينشف، نحاول نشفو من الماء، يعني يتشحرنا داك الحوت قطعة الدجاج.
دابا غادي نديروه في الفران كما كتشوفوا. ها هو درنا هنا في الفران. ها هو خوتي الطبق ديالنا اوجد ديال البايله. نتمنى يعجبكم، وشكرا لكم جزيل الشكر على اللي كدعموني. شكرا مرة أخرى، بارك الله فيكم. وكنتمنى اللي ما مشتركش معايا يشترك، واللي ما عملش لايك يحاول يدير لنا لايك. الله يجازيكم بخير، وإلى اللقاء فيديو آخر إن شاء الله.